البي بيلعب دور كتير مهم بحياة بنته الصغيرة، من خلال معاملته لأمها بيكون عم بيعلمها كيف الرجل لازم يعامل المرأة، مشان هيك معاملته لازم تكون كلها احترام. كمان البي بيساهم بتكوين صورة البنت الإيجابية عن ذاتها، لما بيكون عم بيسمعها كلمات حلوة وبيكون عم بيقلها انه انت حلوة، انت ذكية، انت شاطرة. هيدي الكلمات كتير مهمة ببناء شخصية البنت الصغيرة. لما تصير كبيرة بصير عندها ثقة بذاتها وبيكون عندها صورة إيجابية عن ذاتها. مشان هيك كتير مهم على البي انه يربي هيدي العلاقة مع بنته ويكونها ويعززها. من خلال هالعلاقة بيكون عم بيعلمها كيف الرجل المستقبلي أو شريك حياتها لازم يكون عم بيعاملها، وكمان بيكون عم يعطيها كل الإحساس بالأمان حتى تلجأ له لما تكون بحاجة لحدا يدافع عنها.